السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو 5 اني دو لونسينمون بريمير من كتاب بور كومونيكي اون فرونسي. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال نشوفوا فيه ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، غادي نشوفوا فيها واحد النص ديال لا ليكتور ديال لا باج 72 ديال لونيتي 2. اذا كما تشوفوا هذا هو النص ديالنا في ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، غنشوفوا فيها دوفوار دو لونفون. اذا نحاولوا نقراو النص، غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. اذا الواجبات ديال الطفل. اذا كما تنشوفوا عندنا واحد النص وعندنا واحد ليماج تما. اذا كما تشوفوا في ليماج كاينين دي زونفون اللي بحال دايرين مظاهره تيطالبوا بالحقوق ديالهم. وشنو هما هاد الحقوق؟ هما لي دغوا بحال تيطالبوا بالحقوق ديالهم ولا لي دغوا ديالهم. دونك غادي نحاولوا نقراو النص. Devoir de l'enfant. Les enfants ont des droits spécifiques. Ils ont également des devoirs à respecter. Parmi ces devoirs, il y a l'obéissance aux parents, aux tuteurs, le respect des autres, le respect des règles de vie communes, que ce soit à l'école ou ailleurs, le travail en classe, la réalisation des devoirs d'hors classe, la prise en soin de la propreté du corps, des vêtements, de la chambre, de la maison, la participation à la protection de l'environnement. إذن كما شفتوا هادو هما parmi les devoirs ديال un enfant. نمشيو j'observe et je découvre. قال que représente l'image. إذا شنو تتمثل لينا الصورة؟ إذا نكتبو l'image représente des enfants qui réclament leurs droits. إذا كاينين واحد الأطفال اللي تيريكلاميو لي droits ديالهم. بالنسبة للسؤال الثاني quel est le titre du texte؟ إذا لو تيتر راه مكتوب تما. إذا هو devoir de l'enfant. إذا لو تيتر est devoir de l'enfant. السؤال 3 قالك d'après le titre et l'image de quoi s'agit-il dans ce texte؟ إذا شنو غادي يكون في النص؟ إذا يكونوا لي devoirs ديال l'enfant. إذا il s'agit des devoirs de l'enfant. نمشيو لجو كومبخون. قالك دو كوا بارل لو تكست، علاش تيهضر لينا النص؟ اذا النص تيهضر على لي دوفوار ديال لونفون. لو تكست بارل دي دوفوار دو لونفون. السؤال الثاني قال كومبيان ياتيل دي دوفوار سيتي دون لو تكست، شحال عندنا مذكورين في النص؟ اذا عندنا 7. il y a 7 devoirs c'était dans le texte. السؤال 3 قالك est-ce qu'il y a d'autres devoirs à respecter؟ justifie ta réponse. واش كاينين واجبات وحدين اخرين اللي خاصهم يحترموهم ولا لا؟ وي كاينين. شنو هما؟ باغ اكزومبل لو devoir de respecter la loi, le devoir d'aider les autres. انا عطيتكم واحد دو زيكزامبل. المهم السؤال 4 quels sont les devoirs de l'enfant envers lui-même؟ اذا شنو هما الواجبات ديالو تجاه نفسه هو النيت ديال ان enfant؟ هو la prise en soin de la propreté du corps. إذا يحافظ على النظافة ديال الجسم ديالو، يعني يبقى نقي، والحوايج ديالو دي فيتمون، وديال لا شومبر ديالو، وديال لا ميزون، دو لا شومبر اي دو لا ميزون. السؤال 5 quel est le devoir de l'enfant envers ses parents؟ إذا الواجبات تجاه الوالدين ديالو. إذا شنو هي؟ هي l'obéissance aux parents، يعني يطيعهم، إلا قالوا ليه شي حاجة خاصو يديرها. السؤال 6 quels sont les devoirs de l'enfant envers les autres؟ envers les autres خاصو يحترم الآخرين. إذا le respect des autres. السؤال 7 quel est le devoir de l'enfant envers l'environnement؟ إذا تجاه البيئة هي la participation à la protection de l'environnement، يعني يشارك في حماية البيئة. والسؤال 8 quel est le type de ce texte؟ justifie ta réponse. إذا شنو هو النوع ديال هذا النص؟ إذا هو نوع إخباري donne des informations. C'est un texte informatif et il donne des informations. Donc عندي واحد l'erreur de frappe هنايا، اي تكتبت ليا اس قبل من او. دونك غنحاولوا نصلحوها. راه بارفوا تنكون تنكتب ويقدر ما نردش البال. اذا او اس تي، هذه او اس تي c'est un texte informatif et il donne des informations. نمشيو جو réagis au texte. Comment trouves-tu ce texte؟ justifie ta réponse. donc كيفاش لقيتو هذا النص؟ اذا هذا النص هذا il est riche en information، غني بالمعلومات. il est très riche en information et nous informe sur les devoirs de l'enfant. السؤال الثاني قال qu'en penses-tu des enfants qui ne respectent pas leurs devoirs؟ اللي ما يحترموش
les devoirs ديالهم. Les enfants qui ne respectent pas leurs devoirs sont des personnes impolies يعني هما غير مؤدبين وغير مسؤولين. Des personnes impolies et irresponsables. Donc impolies sont des personnes une personne. إذا impoli خاصنا نزيدوها هنايا ES. إذا خاصنا E وعاد S. هادشي علاش كنقول لكم فاش تنكون تنكتب بارفوا راه ما تردش البال حيت كاينين الدروس بزاف. هنايا عندنا E وعاد S. إذا هنايا غادي نديرو ورائي نديرو ES. ورائي نديرو ES. impoli حيت des personnes une personne. نمشيو للسؤال 3 قالك en t'aidant du texte rappelle à tes camarades leurs devoirs à l'école et à la maison. Donc نحاولوا نذكروهم les devoirs اللي كاينين في l'école à la maison. عندنا le respect des règles de vie communes que ce soit à l'école ou ailleurs, le travail en classe ou la réalisation des devoirs d'hors classe. Donc هادو هما الحوايج اللي كاينين عندنا ولا les devoirs اللي كاينين à la maison ou à l'école. دونك هذا هو النص ديالنا كان ديال لي دوفوار دو لونفون. حاولنا نجاوبوا على لي كيسيون ديالو. نتمنى تكونوا نتوما جاوبتوا مزيان. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه مع اللي يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوط ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.